وهل ممكن توصلي انت بمثل فرح على الاكستريم بالحياه؟ اه وارد يعني وارد، بس لا مش بنفس السكه بتاعت فرح. بس انا فيها من فرح الحقيقه فرح عاطفيه جدا رومانسيه مشاعرها فياضه. حتى كمان رانيا كانت كتير تقعد تقول لي انت على طول عندك ايه هايبر كده، فانا فعلا مشاعري كلها بتطلع بره كده، بعبر عن الحاجات بشكل مدلدقه على طول، مدلدقه ماشي مدلدقه كده يعني اه الحاجات طالعه بشكل كبير حتى يمكن من اللازم على طول. انا عامله كده في فرح كده، فده يعني فيا منها في ده فرح. كمان يعني لازم تحط بلان لكل حاجه، لازم تبقى مرتبه كل حاجه، يمكن ده بيعطلني في حاجات كتير جدا. انا لازم ابقى مركزه انا هعمل ايه وهيطلع منه ايه التخطيط والفكره على الاقل فريم بس للخطه. وبعدين ممكن نبقى نعمل عشوائيه جوه الفريم براحتنا، بس يعني اهم حاجه في فريم للموضوع. يعني شوقتونا بجد ان احنا كمان نتابع اكتر واكتر معاكم العمل. وفي حاجه تانية كمان رانيا كنت بتقوليها من شويه، هو موضوع الارتجال، احنا بنرتجل اوقات في مشاهد لانه كوميديا في النهايه، وده شيء حلو قوي. فبس عايز اعرف منك، الناس كلها دلوقتي بتشوف العمل ومستمتعه بيه وبتسال هل يا ترى هيكون في جزء تاني او اجزاء تانية للعمل، لانه الفورمات الاجنبيه في منها اجزاء واحداث كتيره. فايه بتجهزوا الجزء الثاني ولا احنا اوريدي ابتدينا نصور في الجزء الثاني دلوقتي. وبس يعني اللي انا اعرفه انه في اربع يعني في اربع اجزاء، ده اللي انا اعرفه. فاحنا ابتدينا في الجزء الثاني دلوقتي. حلو. بس شو هالصوت الحلو اللي عليكي؟ مش معقول. انا بغني، شفتيني وانا بقى منطلقه؟ ايه ده؟ ايه؟ لا معقول، غني لي غني لي نفس ال حرام عليك، حرام عليك، اللي عايزهم يكرهوني حرام عليك. مين اللي كان عم بيغني؟ لا مش عارفه مين. كان لازم اسال سالي ولا كان لازم سالي هي تتسال، مش عارفه مين. طب حفظاني الاغنيه؟ لا يعني صوتك حلو؟ شغال يعني، شغال يعني، يعدي يعني. غنيتي بافراح القبه؟ لا ما انا غنيت في افراح القبه نو يا جوني نو، الاغنيه بتاعت شاديه. لكن دي لا مش انا اللي مغنيها عشان ما ابقاش كدابه. رائع. لا اسماء صوتها جميل على فكره، اسماء بتغني صح جدا وصوتها حلو جدا يعني. لا انا بحاول، كانت بتقعد تدندن واحنا في التصوير، صوتها لذيذ. النهارده حالا دلوقتي حالا انت عندك زكام كده وانت مزكمه وعندك برد. مش عارفه، مش حافظه الاغنيه قوي، بس انا بحبها وناس كتير قوي بتحبها. يعني هيكون معلش معلش. يا ليل يا ليل مليان حكايات، يا ليل يا ما عشنا فيها الفرحة ويا ما دقنا فيها الويل. لا لا.